غنديروا النخاله، ياك؟ هي. وغنديروا الذرة وغنديروا الشعير وغنديروا الكوانو وغنحطوا الدود. شوفوا، الحصيلة راه قليله، ولكن هذه هي الدويده. عرفتي شنو هي هذه؟ راه هذه هي اللي كتكون في البنات ديال 2006. اوه، واش الاخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في هاد الستوريات هادو اللي غادي يكونوا فيهم جوج ديال الاخبار اللي مفرحة للناس، ماشي اللي كنت نسيت الضلال. لا الناس. ولكن واحد مفرح ليك بزاف هاد السيد الضلال. هكاك joie. لا، ماشي هاي الضلال نتاع غير اقسم ما هضرنا joie. واش كيفرحني انا؟ اش كيفرحني؟ غادي دابا فرحني وجهك. انا غادي نقول لك اول خبر. باش بغيتي نبداو؟ اللي زوين اللي مرتبين. مزيان لي انا. اللي مزيان لك انت. اول خبر الاخوان هو ان الوالد بطبيعة الحال ان شاء الله نهار الثلاث الجاي غادي يخرج القنينات ديالو للبيع، يعني غادي تولي تحرك صريفه. نبيعو. راه تقريبا راه اكثر من 7 شهور الاخوان والوالد كيربي في القليل وما عمره داق فلوس قليله وحده. والله العظيم واحد اللي كليت. واحد. من اللي ربيتهم واحد اللي كليت واحد. ولكن واش طلع مزيان؟ طلع زوين. صافي، الله يسخر. وفريش مزيان. صافي. وهذيك اللي راه سخنت. دابا الخبر الاولاني عرفتي يا سي الضلا. الخبر الثاني هو اننا غادي ندخلوا ان شاء الله على هذا المشروع هذا، غندخلوا عليه صحيح. هكاك، ما عليك. غادي نطوروا من الدجاج حيت دابا بانوا لي ندق القناين. الفلوس ديال واسمح لي. خصني ندق الفلوس. انا كنخرج راه مع التقسيط في النهار راه ديما كنخرج. وبلاتي اصاحبي. راه خصني ندخل. راه ضروري les charges. خصني ندخل اصاحبي. واش كتقيد les charges؟ كتقيدهم؟ وعرفتي راه عمر ال cahier de charges. بصح. وعمر اصاحبي. شوف، دفتر التحملات ديالك غادي يعمر غدا ان شاء الله تعالى. دخل دخل، ماشي خروج. بعد غدا نهار الثلاث. دخل. والدخول دابا. دخل. صافي. هكاك، الله يرضي عليك. خبر ثاني الاخوان اللي بطبيعة الحال غادي نجربوه في هذا ال story هذا، شنو هو سي الضلا؟ باش انا عارف، انا دابا مخرج لي باش. انا اللي عارف. غادي نحاولوا نختاروا شنو هو العلف اللي كيفضل الدجاج. الشعير. زيدها واحد كاين. الذرة. هادو كاينين، ياك؟ اه، كاينين. زيد. الشعير، الذره، الكوانو ديالهم، ياك؟ الكوانو ديالهم، النخاله. غير شوية ما كنكثرش، والنخاله. زيد، دابا غادي نزيدوا واحد المكون. خمسة كان ما كنعطيه لهم. بلاتي هو. دابا غنزيدوا واحد المكون على هاد المكونات اللي قلتي دابا انت. كاين. في نظرك شنو هو؟ والله ما عرفت. ما عرفتيش؟ دابا غادي نمشيو باش تشوف منين غادي نقدروا نجبدوا هذا المكون هذا. ملي غنجبد؟ شوف، دابا انت في الطريق فكر شنو هو هذا المكون. هذا المكون الاخوان عقلتش. راه كيحفر عليه الدجاج باش يجبدوا. اش هو كتقول؟ دابا انت شوف، غادي نمشيو وغادي تشوف هذا المكون ملي كيتجبد. الواعره هو ان هذا المكون فابور. اش هو كتقول؟ ايه شوف هذاك اشنو خاصك ليه؟ خاصك ليه غير شوية ديال الذكاء وشوية ديال السرعه. السلام عليكم. ودابا غادي نمشيو نجيبو داك المكون باش يطلع. دابا دابا دابا. دابا دابا. وبطبيعة الحال غنشدو هاد المكونات كاملين، غنستفوهم ونطلقوا الدجاج. الحاجة اللي غنمشيو ليها نيشان هي اللي غنبقاو نعطيوهم. صافي مزيان. باش يكثر داك الشيء اصاحبي. صافي، واسمح باش لي الطلع. عندك الحق. حيت العلف راه هو كلشي. صافي صافي. المهم الاخوان، كيف ما كتشوفوا حنا جينا دابا التغرت. الوالد مازال ما عرفتي المكون. ودابا عاد من شفت هذا عاد عرفتو. وايلي. والله الا عرفتو دابا. شنو هو هذا المكون دابا؟ عرفتو عرفتو، ولكن غنقولها لك ديريك. ديكور اصاحبي. الدوزه اللي فيه. يلا. لا لا، عاد عرفتو دابا. الله يهديك. عرفتي شنو هو؟ والله الوالد الوالد. خلينا. الدود اصاحبي راه كاين في الرملة ماشي هنا يا صاحبي. توت نيت فرار. شنو هي؟ توت نيت فرار. توت نيت فرات. بالألمانية. الالمانية ولا الانجليزية؟ الألمانية، هما الألمانية. شي راه كاينين تما. صافي. Hello، how are you؟ السلام عليكم، تحياتي، كلشي بخير؟ واخا تبين ياك. والله يا ودي. واش هو؟ كديدوني خسرت. مهلي في السياحه. ديما. ديما. ديما English. English، speak English very well، thank you very much. قول لي اصاحبي، راه حنا des influenceurs حنا. Está bueno, bella gracias, muchas gracias. Ah, Français, français. Ça va bien. La santé, ça va. كلشي مزيان، الصحة لاباس. الحمد لله. قلبها بارك الله عليك. سير طلع السياحه، الله يحفظك ليا، بارك الله فيك. لا عمر هذا. غادي كنخسر حتى التفاح. هي راه دابا هو اللي بان معنا في التحدي ديال جيب عبارة 3 دولار. دابا واش بغيتي، قلنا ولا قلنا؟ قلنا اللي غتولد، اش غندير قن؟ اه بنشا وكاك، هذا خدمني هذا ما بغاش القن. نرجعوا للموضوع ديالنا مسيو الضلا، ياك؟ هو الدودو، والدودو نوعان. والدودو نوعان. نوعان، منها الطائرة ومنها الناططة. دابا حنا غادي نمشيو في الناططة، ديك اللي كتعيش وسط الماء. وصلنا. دابا غادي خصني نحيد السبرديله، نحيد هادي باش نجبدوا المكون الرابع اللي غادي نتيستيو به الدجاج ديالنا. راه كاينين جوج طرق باش انك تجيب الدود: يا اما تحفر عليه في هذه البلاصة ديال الواد، ولا تمشي تشري عند الناس اللي كيبيعوا la pêche. هي وكاينه الثالثة. شنو هي؟ هي تجبدو منك انت. انت مريض، فيك الدود، فيك الشينتا، والله العظيم كتاكل السكر بزاف. لا لا، قطعت السكر، قطعت كل شيء. فيك الشينتا صاحبي، قلت شنو هي؟ oui، راك قلت شنو هي؟ وفين شتيها بعدا؟ واش انا ملي كتدخل البيت ما كتشوف الشينتا صاحبي. المهم دابا الوالد، واش نشرعوا في المسؤولية ديالنا؟ يلا، اش غدير في هذه؟ هذا دابا هو باش تحفر صاحبي على الدود. دابا انت هنيك. علاش صاحبي هذه راه كتقصص امك عليها الربيع. لا، كنقصص فيها كيف مرة مره. المهم الاخوان، هذه البلاصة هذه كيف ما كتشوفوا راه لذيذه. اللزيجه شي شويه، كل ما كتغرق كل ما كتبدا في اللزوجه. وبطبيعة الحال جبت هذه اللعيبة هذه هي فاش راح الدود، نتمناو غير نلقاوها الاخوان، يا ربي نلقاوها. OK غادي نبداو ان شاء الله. قاصح هذا الرملة بزاف. لا ما كاينش هنا، ما كاينش الخوت اصلا. هنا ناشف شي شويه، غادي نمشيو لشي بلاصة تكون فازقه تما فين كيكون بزاف الدود. استمتعوا الاخوان بهذا المنظر هذا. déjà هذا الواد هذا سميتو واد سوس. كيف ما كتشوفوا الاخوان فاش كيطلع البحر راه كيكون مستوى الماء طالع شي شوية على هنا. دابا جينا فوق السرحه، غير هو الدود ما بانش ليا هنا نهائيا. وبالنسبة لهاد الدود الاخوان كيكون غالي، راه كيتباع في البواطه تقريبا ب 30 درهم. ما كاينش. ها هو voilà، هانتوما الاخوان اول دوده كيف ما كتشوفوا، ها هي هنا، ها هو ها هو ها هو كيف ما كتشوفوا الاخوان. هذه هي الدويده ديالنا. هذا الاخوان كتوصل حتى 30 درهم للباكيه. غير هو حذاري للناس، هنا كيكون الزاج بزاف. ها انتم الاخوان كيف ما كتشوفوا هذه طحنا عليها مزيانه. ها الاولى، ها هي الثانية، بلاتي نشوفوا الثالثة، ها هي. المهم نستمروا الاخوان في هذا ال processus، تنجمعوا واحد الكمية اللي لا باس بها. après ان شاء الله نشوفوا ال plan كيفاش غادي يكون. ها هما، واو واو شحال. هانتوما الاخوة كيف ما كتشوفوا هذا هو الدود ديالنا. المهم الاخوان غنكتفيو بهذا القدر هذا. البنات اللي كيعيفوا يسمحوا لينا، والدراري تا هما اللي كيعيفوا، راه ما يمكنش لكم ديروا هذا ال plan هذا، حيت vraiment راه دايز واحد الواد الحر هكا جاي، يعني هادشي هو اللي كيكون هاد الكحوليه هذه. سيو الدار كيف ما كتشوفوا الحصيلة راه قليله، ولكن هذه هي الدويده ديال الواد. هذه هي سميتو، عرفتي شنو هي هذه؟ راه هذه هي اللي كتكون في البنات ديال 2006. او ياك إيه، صعيبة هذه، صعيبة. من 2000 من هذه صعيبة 2006 هذه. الفوق، من 2000 الفوق. المهم ها انتم صعيبة. دابا غادي نجربوا الاخوان الدجاجات هي ديالنا. كتمشى كتحرك. وراه كتحرك اصاحبي. ياك كيفاش جبتيها كيفاش؟ لا كيخصك تبقى غادي ديما مع واحد الحرف، كتبقى تطلع وتزرب عليها حيت هي كتدخل. كتدخل ها حيت هي ام اربعة واربعة عندها دوك الرجلين دغيا كتورك، ياك فهمتي؟ حنا كنقول لها بالشلحه عبد الله انت الاخت. عبد الله انت الاخت، اما خالد انت الاخت ما كاينش. خالد انت الاخت هي التيجه. ياك بعدا عبد الله انت الاخت. دابا شوف غادي يحطوا ليهم باش تفهم ال concept كيفاش داير. دابا انت راك مازال ما فهمتي ال concept غير غادي. لا مازال ما عرفت. غنحطوا ليهم الذرة، غنحطوا ليهم النخاله، غنحطوا ليهم الشعيرة، غنحطوا ليهم شنو اخر باقي؟ الكوانو، وغنحطوا ليهم الدود هذا نشوفوا. ولكن اسمح لي، واش غادي طيبها ليهم ولا تقصصها ليهم؟ لا واه غادي تفورها ليهم. وراه هو صاحبي انت راه واش ما قاريش القراءة؟ القراءة دابا هي طويلة كيفاش غدير ليها؟ والقراءة صاحبي واش ما قريتيش القراءة؟ لا لا ما القراءة ديال التحضيري. الدجاجة كتحفر كتجبد الدود كتاكلو نيشان، علاه كتفور ولا كطيب، وراه الدود هذا نيشان صاحبي. ولا تعجب الله دير البحيرة ديالك هنا وبقى تسرحهم. هذه راه كيكون فيها البيض بزاف. غتولي تبيض بالقياس، غتولي تبيض. راه داكشي علاش جينا حنايا 4 في النهار باش ها انت باش نديماريو داكشي، نديماريو. واخا شد هادي، يلاه شد. غادي نغسل غير حالتي وديك الساعة نمشيو نيشان direction القصر. اخوان كيف ما كتشوفوا حنا دابا عاد وصلنا. une fois كيدخل الوليد كيتجمعوا عليه كاملين، هكا كيتجمعوا عليه. هي الكونومه. شنو هي؟ الكونومه عندها الساروت ديالها. الكونومه يعني بحال هكا بيت الخزين ديالهم، ديال الخزين، بيت الخزين. دابا الاخوان كيف ما كتشوفوا الوالد كيعطيهم 4 ديال الانواع ولا ثلاثة ديال الانواع ديال الماكلة. الذرة كيف ما كتشوفوا هذا الخوت، وها الشعير، والشعير حتى هو، والشعير والنخاله. يعني غادي نديروا النخاله ياك، وغنديروا الذرة وغنديروا الشعير وغنديروا الكوانو وغنحطوا الدود ياك فهمتي. وغادي نشوفوا ديك الساعات شنو هي الحاجة اللي غتمشي ليها نيشان الدجاجة تاكلها. صافي مشات ولا ما مشاتش؟ دابا الدود راه ما ولفوش هاد الدجاج عندي. راه دابا حنا غنشوفوا داك الدود واش غادي يعجبهم ولا لا. غادي نبداو بالكوانو نحطوه هنايا. بلاتي اول وحده بلاتي نشوفوا فاش غتمشي. دابا عندي القنين في هذا البلد هذا. هذا البلد هذا ما بقاش كيولدوا بزاف، ما عرفت علاش. ولكن جبت واحد الحل. شنو هو هذا الحل؟ داك الدواء اللي جبت لي من اسيا. ما تقولش يا طوباكت علي. ايه ها هو انتوما، هو خرج اليوم باش نسبقوه هو الاول. واش هكا كدير لهم الضرب؟ ايه دابا ها شوف واش كيشربوا داكشي، واش كاينه شي نتيجة بعدا ولا والو؟ oui النتيجة راه دايرة، راه ولات وحده.